كنتي غادي. صراحة قال واحد اللعيبة زوينة ديال كدير ولا ما عندكش ديك الدعيوه ديال الوالدين وداك التوفيق ديال الله وداك الزهر، هذاك الشيء ما تقدر تكبو في الرملة، ما يصلح حتى لعبه بحال ما درتي والو. بزاف ديال ان الامور يعني déjà متراسيه. حنايا كنخدموا وكنت concentré على خدمتي، والما باقي الله تيستر ولا ما كيستر. صراحة انا كتعرفوا انسان مدوز في الحياة وفاهم بزاف تاع الحوايج. انا مثلا احسن streamer في المغرب، ياك نقولوا غادي نجي غادي نقول لك كيفاش درت ليها بالضبط، يعني بالفاصله وبال virgule كيفاش درت ليها بالضبط، وغادي تعاودها كيفاش درت ليها بالضبط وما غاديش تصدق لك. تشوف مثلا شكون هما اللي معروفين في المغرب، الياس المالكي ولا الصابيري ولا كاع دوك ال streamers المعروفين، راه يقدر ينصحك مثلا كيفاش انك تدير شي حوايج، امتى تبوستي، كيفاش تبوستي، كيفاش يكون الكليب باش يكون داكشي. ولكن كاينه واحد الحاجة كل واحد كيسميها، انا كنسميها الزهر. بعض المرات خاصك واحد شوية ديال الزهر، وشوية ديال الزهر يقدر يكون شي نهار عطيتي شي كليب لا علاقة، ولا شي واحد خدا عليك شي كليب لا علاقة ودرتي boom. زهر ديما واحد détail انا كنسميه الزهر، وانا انسان عنده الزهر، داكشي علاش انا احسن streamer في المغرب. انتهت جلستنا.